السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة. اليوم جيتكم فيديو جديد بعد غياب طويل. ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير وصحتكم مليحة. في هذا الفيديو راح نشارك معكم sablé prestige او صابلي الورقة اللي راه داير ضجه على المواقع التواصل الاجتماعي. اكيد راح نشاركها معكم على طريقتي وحسب الذوق نتاعي، ان شاء الله يعجبكم. اول حاجة راح نبداو بها بسم الله هي طريقه تحضير الصابلي اللي نحتاجو فيه كمقادير: 125 غرام مارغرين، 3 ملاعق كبيرة سكر ناعم، فانيليا، وملعقتين كبار زيت. الزيت راح يمد لنا هشاشة للصابلي تاعنا، واذا ما تفضلوش ممكن الاستغناء عليه. نخلطوا بيه هذوك المكونات بال batteur او ممكن اليد فقط. من بعدها راح نضيفوا حبه بيض كاملة زائد صفار حبه بيض. الصابلي نتاعي انا فضلتها بلمستي الخاصة اللي هي ملعقة كبيرة كابريس سائل بذوق الكراميل اللي راح يمد لنا ذوق بزاف بنين، واللي ممكن تعويضه باي اضافه نتوما تفضلوها. راح نضيف كذلك ملعقة كبيرة كاكاو ونواصلوا في الخلط. نلمو la pâte تاعنا اكيد بالفرينه حتى نتحصلوا على عجينه اللي تكون طرية و en même temps متماسكة. فقط نلموها ما نعجنوهاش، نخلوها ترتاح شوية ونبداو نشكلو في الصابلي. وفي هذا الاثناء نديرو الفرن يسخن على 180 درجه. و voilà القوام تاع la pâte sablée تجي طرية و en même temps متماسكة. نحلوها بين اثنين اكياس بلاستيك باش تسهل علينا الخدمة اكثر. و la pâte ما نرقوهاش بزاف وتاني ما نغلطوهاش بزاف لانه ماناش دايرين خميره الحلوى، donc باش تجينا متوسطه ومليحه ما نرقوهاش بزاف. راح نطبعوهم بهذا الطابع الورقة. Voilà الطابع فقط حطوا وطلعوا باش الاشكال ما يختلفوناش، والصابلي بعد ما يطيب يجوا كامل حبات كيف كيف. نديرهم يطيبوا، ما راحش يدوا وقت بزاف، عسوهم حتى نتحصلوا على هاد النتيجة. نخلو الصابلي على جهة يبرد، وفي هاد الاثناء نبداو نحضروا كريمة الزبدة. انا استعملت مارغرين اوبلين اللي ديت منها 250 غرام، ودرت فقط 200 غرام سكر ناعم. ممكن تستعملوا نفس كمية مارغرين كمية السكر او الاقل. انا درت فقط 200 غرام سكر ناعم. ضفت كذلك 3 ملاعق كبيرة زيت، فانيليا، وراح نضيف 3 ملاعق كبيرة بودره الشانتي. نخلطوا هاد المكونات bien حتى نتحصلوا على كريمة الزبدة. Voilà الشكل تاع الصابلي كيفاش يجوا حبات كامل كيف كيف. راح نبداو نخدمو، نديرو كريمة الزبدة على الاطراف، وفي الوسط راح نديرو نفس اللمسة اللي درناها في الصابلي نديروها هنايا، اللي هي حوالي ملعقة صغيرة نتاع كابريس السائل بذوق الكراميل. نكملو كامل الحبات نتاوعنا بنفس الطريقة، وفي نفس الوقت ندوبو الشوكولا. في كل 250 غرام شوكولا نديرو ملعقتين كبار زيت. انا استعملت الشوكولاتة بالحليب. نقلاصيو الحلوى نتاعنا ونخلوها تنشف على جهة. وفي نفس الاثناء نبداو نخدمو ال moule الورقة. هذا هو، نديرو في كل ورقة نديرو ملعقة صغيرة شوكولا دائبه ونمشوها bien باش تدينا شكل الورقة. نحطوهم في ال congélateur حوالي دقيقتين فقط، ومن بعد نزينوهم بال nacré doré. انا استعملت nacré doré جاهز، يعني directement نخدمو به، اما التزيين يبقى على حسب الذوق نتاعكم. بعد ما نكملو كامل الحبات نحطو شوية شوكولا دائبه فوق الصابلي ونلصقوهم مع بعضياتهم بهذه الطريقة. Voilà هذا هو الصابلي تاعنا تاع نهار اليوم، sablé prestige au chocolat على شكل ورقة. نتمنى يكون عجبكم، يجي بزاف بنين. اكيد نفتح لكم حبه تشوفوها كيفاش جات من الداخل، يجي طري. نتمنى يكون عجبكم، ما تنساوش تخلوا لي رايكم عليه في التعليقات، واكيد ديروا لي j'aime اذا عجبكم. تهلاو في رواحكم، تهلاو في صحتكم. الى فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامة.